واعرف قانون الأحرف والأرقام يا مولانا ويا أئمة هذا المثلث، لأننا كلنا بنتعلم لسه، وفوق كل ذي علم عليم. وسهل جدا تتلقى علمك من ربك عندما تعي أنك عتيد مع مراعاة الأسماء، إن كنت مسلم ولا حضر ولا مسيحي، برحمته سبحانه وتعالى. تعي انك صاحب رساله، لابد انها تكون رساله ساميه قائمه على علم. انا هطلع مثلث نبوي عمل 3 درجات، شكلهم لنا يا اهل المثلث لبنه، وانا الوحيد اللي هغشش عشان انا عيان وعندي فيروس الكبد وحجرات من سجين عده اسبابها ادت لميقات معلوم لهذا المثلث، وبناء عليه بيسلم المثلث لاهله اهل الدين. رقم 1 المسلمه راس المثلث اول من تحاسب، لانها العاليه الرفيعه لها رديئه رفيعه، والوسطيه وسطيه، واحنا عارفين الباقي اللي برحمته. فاحنا ما نتسولش على الله كفانا تسول. فيا اهل المثلث الدليل على اننا تسولنا مش اننا اختطفت تحت المنبر، عملت منبر هلال المثلث وعملت محراب مش عارف ايه وكذا ايه يبقى انسى القانون. لا، ما يطلعنيش المثلث ده الا القانون، ونتحاور ونصل للدرجه العاليه الرفيعه برب العرش العظيم، ثم العلم اللي اعطاه لك وهتاخده سبب تجتهد وهو هيعينك. وان لم تراه فانا تعالى لي وانا هقول لك تشوفه فين. وفي الخلوه، في الخلوه تترك ما عليها واطلع للخلوه. لما يصل درجه ايمانك مظبوط تسمع صوت الطراع على طول، تبقى انت كده اوفاك حسابك. فانا علشان انا رايح فانا بكتر من المثلثات النافعه لكل الديانات، علشان في فئه ضاله تسمى رقم 4، عشان ليه 4 فصول بيدي للتوارث. يبقى كده العام جه. اذا ما عرفتوش انا من اي حاجه مديني مواقيت، وانا لعبت في الانبير بتاع المواقيت. ليه؟ اصل اللي مسك شويه علم استخبى بهم وقال يلا نفسي يلا نفسي. فتقوى الله في الامه اذا رايتها متسوله فانت المتسول، حتى وان كنت في اعلى عليون. تاكد ان فيه عليون رقم 2، الاولى بمقياس ذره وادالنا ميقاتها زوجين رق زائد ذره نار، تلاقيها عناصر الذره النشأة الاولى تديك خير زبد الارض، زبد خير زبد هذه الزوبعه وهذه الكواكب الارض. تعلم ان سيدنا محمد وضع لنا المقلال. كل ده يا اهل المثلث علشان ندور عن رقم 4، الفئه الملقبه بالكافره. الكافره ده اللي بيبقى كفر بقى بقله الرزق، بقله اللبس، بقله الاقناع والاستهبال والضلال المبين. شاف الدنيا فممكن يفرقع عن نفسه. ما هو انا اللي بفرقع عن نفسي، وانا اللي ليه اوصل للدرجه دي؟ قصد ليه الدرجه دي؟ معلش، اصل مشاكل الاحرف والارقام دي بتبهدل الانسان شويه. تدبر، اصل الحرف رقم كله هو ما عندناش من الالف، واديني بتكعبل في الذره الاولى اللبنه الاولى عشان نعرف ربنا فين ومين هو وازاي، عشان ما نسالش كتير ونستهبل. هو رقيب يا سيدي ولا مرئي. عندما تؤمن بانه هو الرقيب هتعرف يدلك فين، هتبقى خير ملائكه الارض والسماء كما الذين من قبلك، ولك آية وعلموك هذا الكلام. ولكن بعدك عن المثلث بالظبط شيل من 1433 سنة و11 يوم 30 سنة كنا ماشيين عليه 1403 سنة. 1403 سنة و11 يوم ميقات مبين ومعلوم، وتذكر ال 11 دي. اصل قانون احرف وارقام بيعرفك التايه. علشان كده اللي عايزين نضل ولا نضل بقانون ابن كفايه يكون له نبته طيبه، عمل صالح. وانتوا عمل الصالح اللي انا جنيته مع الله واجرت فيه وخدت اجري وحقي وكفاني ما اخذ.
وراضي بال101، يعني اخترقت ال100 خلاص، عديت ال1000 بال1001، لان وعيت الزوجين اللي واقفين على البنيان المرصوص اللي هيركب المثلث اللي خلى خير ملائكه الارض ما طلعش اكتر من مثلث. وعلشان يحددوا لنا ساب جذع النخله اللي شكلت نواه عشان يعرفنا النواه. عندما ضرب المثلث ده بتسبح بتزوم ألم، بس معلش لازم اسيبك يا نواه لان انا عارف انك البذره وخير شجره، وشكتك برضو انا اجيب برضو خيرك وشرك. خيرك اللي هي البذره اللي تاكلنا البلح ده التمر، لو تعرف الثلاثه فيهم قيسوا على حراري بيؤدي لتكون مواد حمضيه تؤدي الى مواد سكريه. فبنيجي هنا نتعمق في المثلث، نلاقي ان الرسول عليه الصلاه والسلام وضعه تحت رجليه ميقات مبين ومعلوم، واحنا قلنا حاطين الرابع والخامس والثلاثه. ماشي يا سيدي، بس رقم 4 ده له حادثه وما تعدي من 3 عشان تعرف فين الاثنين وفين الواحد. سبحان الواحد. وبناء مش على من الواحد، لانه وضع لنا مثلث، يا اهل المثلث يا اهل المثلث يا اهل المثلث. السر النبوي العظيم اللي هيطلع لكم في الشهر العظيم، في اصعب شهر مر في حوادث كونيه في الربيع العربي والربيع الافرنجي، كفى الله المؤمنين بهذا المثلث شر القتال وتخضر وتبقى طوبة جدا، لاننا هنحاسب على انها تكون لؤلؤ وماس ومرجان. احنا بننزل لتحت في النار، كفانا نرى مثلث نواة الذره جينا جاهزه كده، نعرف ان هو سر الديمومه. لو وقع رياح كده نحلو ونعرف ان المرء ده هو سر الارض اللي احنا بنقول خلاء كده. ما لو فيها ذره خلاء كان انهارت المنظومه كامله. عشان تعرف حمل عرش الرحمن متين ثابت، نواة قول الثابت قائم على زوجين القرآن، جمع للمثلثات كلها والسنة، يسهل عليك يا مثلث لأنه مطهر ب5. فعندما تعرج الدرجة الأولى تتذكر إن المثلث اللي أمامك ده كونه رب العرش العظيم. أول لبنة تشهد له بالوحدانية. ليه؟ لأنك هتطلع باليمين والمنتصف ميسرة وبتنهي باليمين وبتعتدل كده تسنن. تعود لو كنت دخلت فيه كما زي ما طلعت ليه؟ لأن المقلاد اللي تحت قدمه الشريف ده مفيش من يجرؤ يطلع عليه. لسه ما اتوجدش ولا هيتوجد، أصل وضع لنا فيه الديمومة. يبقى ننزل من على ال3 درجات بعد ما نطلعهم تسلل أرينا مناسكنا من أول المقلاد. أصل أنت شفت ال5 وما خدتش بالك من ال4 الحوادث اللي قبل ال5. ما ده قانون أحرف وأرقام. الألف حرف والعين حرف والواو حرف. أعوم أعوم أعوم. الزو دي في هنا حوادث يعني ده مهد. فاحنا في الألف اللي هيتكون رقم 1 أو اللي عرفنا بالواحد اللي وضع لنا المثلث زوجين رتق زي ذرة نار، جسدناهم في 3 درجات لأن احنا في 70 بمقياس مثلث نواة الذرة، وفي 70 بمقياس درجات رديئة رفيعة لمن يحترف المثلث ولا يتقوى فيه. يا عين عليه أمام رقيبه كده وهو قاعد في الظلم، ترى النور على نور عندما تكون كده مسامح من قبل ومن بعد. أصلها هكسوس 60-70 فوق ال70 السوس ياكلك كما كان من سأت سيدنا عليه الصلاة والسلام سليمان وهو يرعانا واحنا عاملين مش واخدين بالنا بنستخدم نعمل له الله اعرف ان السوس ده انا كنت اديته على قفاه. لا ده كلتها من زمان قوي، لو خدت بالك بدأت بالنخاع ولا تدري
واداك لها نقاط مبين ومعلوم علشان تعلم ان السوسه هتاكلك 60 70 فوق ال 70. انهار الصور فيا صور يلي نفخ فيك بارقى الازواج، وانت تبقى 3 تعرف ايه المثلث اللي قدامك ده. تطلع 4 ازاي؟ ده اخر درجه وصل لها الرسول هنا في الارض. امال احنا ده الارقام دي كوارث كونيه. فهنا اول لبنه عرفتنا ان في زجاج زي ذره نار مثلث متكون اهو. انا مش فازلوك علشان اخلق اي حاجه، ده انا ما فيش اتفهم من كده، ما فيش اتفهم من كده. لوحدي، او لو كان سابني لوحدي كده كنت تهت وشيخت ووقعت. ايه الله امامي قال في ايه؟ انا الخالق، لا انا فاسل مسواش. ده انت هتوضع ديمومه مع الديمومه وهتبارك بالتكافؤ، شعوبا وقبائل لتعارف، علشان نشوف بأسك ليسكن في نفسك وبأيديكم. اللي هتطلبه هتلاقي رقيب مديهولك على طول. انت ما عليك عتيد، انت اصل شوف صور بقى 60 70 فوق ال 70 والسوسه تاكله تعرف انها هيوقع. طب ماذا فعلت لهذا الصور؟ يوم تسأل عن النعيم. ده انا ساعات بتحاسب انا، ولكن انا بوصف لكم المثلث واهواله، عروجه ودرجه. واقف جنبه كده ادرسه. المثلث ده له خالق، وجابني لوحدي عشان اشهد له بالوحدانيه. لو ما كانش جاب مراتي كنت ردت اليها على طول. بس ده انت داخل، ده انت هتتبارك، ده انت هتشيل اعظم شيء. بورك من في النار، بورك من في النار تراه في الخلوه معاه. عشان كده بدك ذرة المادة السوداء في القبر. قال لك من السنة تخش يمكن تتدبر ان دي المادة السوداء وتعرف ايه الحكاية. اللبنة الأولى تعرفك ان ده مثلث. صاحبه فين؟ أنا. طب أنا ما جبتش حاجة، يبقى أنا ده مثلث قدامي وأنا رقم 3. أم اداها لنا في الغار وهو ايه؟ لبنه كده ايه في الهجره وبتتكون وبيزرع لنا كده ثمر نلمه من وراه علشان احنا ضالين. وان الاوان يا اهل المثلث نبحث وراه. ده رحله اعظم الرحلات تم فيها اسراء وحشر ونور على نور. ننساها ازاي؟ ده عيد، ده الدنيا كلها عيد. احنا عملنا في العيد ليه كده؟ ليه وصلنا للدركات؟ مش كفانا في الدركة بمقياس مثلث نواة الذرة ويضاعف. ده في مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أصل احنا هنتخبط في مثلثات بعد ما نخلص. هتلاقي الدنيا بقت مثلثات قدامك وماشي تسلس على 3 تمانيات. 1 2 3 يرتقي الثمانية. الروح بمقياس مثلث نواة الذرة إلى أن تراها طباقة كتاب بقى منشور اهو وانت في كتابه لابس في قرآنه بتقرأ كل يوم اللي طلبته نفسك الأمارة بالسوء في السوء. يا عم هلال يا رمضان يلي تسمى ميقات، هلال المثلث، هلال الميقات اللي تعد عليه 30 يوم. وعندما تتدبر في ال30 يوم بقانون الأحرف والأرقام ترى المثلث اللي هتبدأ منه عددك اللي هو النشأة الأولى. إيه ده اللي قدامه؟ دي الذرة اللي تكون منها. يبقى مثلث الذرة، مثلث نواة الذرة أنجبته هذه الذرة. أنا جيت لقيتها متكونة 3. سبحان صاحب ال3 وهو قاعد في الغار كده قام غرس لنا مثلث كده عشان وانا بروح كده اشوفه وهو كده فما بالك ب2 ثالثهما ربنا ويكمن في باطنه اولهم عشان ندور على اللي في باطنه اللي هي العلقه اتشالت تتحط مكانها نور ازاي. ده ما كانش فيه حاجه، ده هو حط له نور، ما شوفوش علقه سوداء ولا حاجه. ده هو كان كامل مكمل. ده حط له النور اللي هيسيبه لنا ونجمعه دلوقتي وهو ماشي يزرعه. هتحمله الارض وهيزرع اللي في ايده ثمره وقاعد يزرع وهو مطارد. من ايه؟ علشان بيدعيهم لما هو يحييهم. يقول لهم انتوا هنا ميتين 60 70 فوق ال 60 فوق ال 70 هتفوق في مشرق لا مغرب له.
انت في يوم المشرقات في عالم الازواج. الى ان تعرج العالم الواحد في الواحد في اللانهايه في ملك معين، تقيس ابعادك وملكك من هنا بزرعها ونبتها الطيب. بلاش فرقعه البومب، اصل ده عيب، ده عند الله لا تساوي جناح بعوضه حتى ناخدها مقياس انها تشكل لنا مثلث نواه الذره. عندما تحتضر وتموت تسمي الخياط على طول، ابدأ بها تلاقي بقى دخلت بقى الجمل بما حمل والمركب كله بيجري في السماء. السماء ثم نتشم وقد ما عملنا على عمرنا هو 60 70 فوق 70 100 ده بيبقى عايز يورينا فيك آية عظيمة. الراجل عسل اهو صاحب مثلث وادينا المثلث. قول يا عم الحاج، قول يا عم الحاج، انت داخل موسوعة جينيس يا عم الحاج في اطول آية في اطول واحد في العالم يا عم الحاج. انت ماشي تلم العنكبوت اللي على السقف ده، انت لو لفيت لفه عندي هنا هتهز مجرات كونيه بتمسك في ناموس وبعض. تعالى لف لي لف ايه تكسب سواها عشان يبقى لف عند هلال المثلث. يخش موسوعة جينيس عن علم يقول لك المثلث ميقات مبين ومعلوم. هلال ميقات ل 30 يوم وعرفناهم بقانون الاحرف والارقام، نعرفهم في الذره بدات من الثلاث عناصر دول. عندما تجذب اي عنصر منشق من هذه النواه